الناس زمن الإقبال كالشجرة، والناس من حولها ما دامت الثمرة، حتى إذا راح عنها حملها انصرفوا وخلفوها تقاسي الحر والغبرة. كم من عدو من أجل المال صادقني، وكم من صديق من أجل المال عاداني. ولا خير في ود امرئ متلون إذا الريح مالت مال حيث تميل. فما أكثر الإخوان حين تعدهم، لكنهم في النائبات قليل. وقال الشافعي: وددت أن هذا العلم الذي أعطيته قد وزع على المسلمين لا ينسب لي منه شيء. فمحبة الآخر أن تحب له العلم، تحب له الصلاح، تحب له الاستقامة، تحب له اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم. أمن الإسلام، أمن الإيمان، أمن حب الآخر أن تغدق عليك الأموال وتتنعم في أنواع السيارات وتقضي العطل في المتنزهات وبعض الدول، وأخوك المسلم الذي عمل عندك أجيرا لا تعطيه القليل. أي إيمان هذا؟ وأحيانا بعض الناس يغطي عورته وسوءته بأن يذهب إلى الحج والعمرة آكلا لأموال الأجراء. أي إيمان هذا؟ بل أي إسلام هذا؟ بل عن أي حب نتحدث يا أحباب رسول الله؟ إن الذي يعيش على مائدة الحياة يريد أن يشبع نفسه دون غيره سيبقى جائعا، والذي يعيش على مائدة الحياة يفكر في غيره ليشبعه سيشبع الاثنان. إن الحب في الله، إن الحب في الله سفينة مبحرة روادها الإخاء ومرساها الجنة. قال ابن القيم رحمه الله: إذا تقاربت القلوب فلا يضرها تباعد الأبدان. أنت أخي، بل منتهى أملي، ليس كلاما، ليس شعارا. لا تحددني بالكلمات المنمقة، ولا بالشعر، ولا بالعناق، ولا بدموع الفراق. أريد منك تضحية، أريد منك أن تعطيني مالا، أريد منك أن تقسم معي بيتا، أريد منك أن تقسم معي المال. هذا معنى قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه.